سلام خواتاتي، كي راكم لاباس؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه. مرحبا بكم في قناه صابرينا الياس. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقتي في تحضير البايله. كتجي اكثر من رائعه، نتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. كنحتاجوا لتحضير البايله اقل من نصف كاس ديال العنبه زيت الزيتون او زيت المائده، 2 معالق كبار من صوص طوماط، خيط زويه او جزره، قليل من القزبر والمعدنوس، صدر الدجاج مقطع مربعات كما كتشوفوا معايا في الصوره، فلفله حمراء، فلفله صفراء وفلفله خضراء من طبيعه الحال حلوه، وبصله متوسطه الحجم وجلبانه. انا كيتوفر عندي غير فواكه البحر. اللي كيتوفر عنده نوع اخر من الحوت ممكن يضيفه. خديت غير هاد الساشيه خاصه بالبايله. كاس ونص من العنبه نتاع الروز، هذا هو النوع اللي كنستعمل، بريانتي. توابل: الكركم، تحمير او بابريكا، الابزار، سكينجبير، قليل من الحرور الحار، قبيصه ديال الملحه، ضمة البنه ديال الحوت اختياريه، اللي كيتوفر عنده المرق ديال الحوت كافي. من بعد ما قطعت البصله والفلافل وخيز زويه او جزره، غادي نجيب المقله وندير فيها زيت الزيتون، نضيف ليها البصله، نخليها تشحر حتى ترخى، ونضيف ليها صدر الدجاج، من بعد ما تقلى غادي نضيف ليه خيزو والجلبانه وقبيصه ديال الملحه. نضيف ليه فواكه البحر والتوابل. منين نضيف التوابل غادي نقص البوطه باش ما يتحرقوليش.
ضفت العسوس، غادي نضيف الروز ونخلط مزيان. من بعد ما خليتهم 2 دقائق او 3 غادي نضيف الفلافل حتى لاخر لحظه، هما والقزبر والمعدنوس. الفلافل اللي درناهم في الاول وبقينا كنحركو كيذوبوا، ما كيبقاش الكولور احمر واخضر واصفر من نحطوها، وكيعطيو واحد المذاق رائع. هنا ضفت الماء واصل درجه الغليان. كنقاد فواكه البحر فوق الرز والخضار باش تعطيني شكل زوين بعد ما طيب. ضروري البنات تطيب على نار مهيله. ضفت دامة البنة بالحوت، غادي نغطيها ونخليها. من بعد ما طابت ما كتبقى فيها حتى نقطه ديال الماء، كتجي لذيذه. نتمنى تجربوها. شكرا لكم بزاف البنات على التعاليق الزوينين، ومرحبا باللي انضموا لقناتي. ما تنساوش لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد ديالي. هذا هو الشكل النهائي ديالها، كتجي رائعة. والسلام عليكم.